السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبيبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا ما يحلاش العيد الا بالكبده والمخ واللحمه. طبعا كل الحلويات والحاجات اللي بنعملها دي جامده جدا. اول مره هعمل معاكم الكبده بالرده او الكبده البانيه. هنعملها مع بعض بخطواتها واحده واحده لكل طبعا المبتدئين او الناس اللي ما بتعرفش تعمل يعني ايه كبده برده ولا الكبده البانيه. طبعا الكبده اللي معايا دي مستورده يا جماعه، مش بلدي. يعني الكبده اللي عندي دي مستورده، بس بص القطعيه بتاعتها عامله ازاي. انا بجيب من حد نضيف جدا جدا وبخليه يقطعها لي، لا هي تخينه ولا هي رقيقه. يعني بحاول اقول له كده انا عايزه حاجه في التقطيع بتاعها يكون مظبوط. طبعا انا شطفاها مجرد شطف عادي، طبعا الكبده ما بتتغسلش يا جماعه. شطفتها بس كده لانها كانت متجمده، وحطيتها في المصفى، صفت كل اللي فيها وفكت. وبعد كده ان انا بدات ان انا احطها في طبق تاني زي ما انتم شايفين كده. الخطوه دي مهمه جدا. الناس اللي بتقولك الكبده تتغسل، الكبده ما بتتغسلش. انا شطفتها من بره وهي لسه مجمده، مش غسلتها. انتوا لو شايفين لونها لسه زاهي وحلو. هنزل عليها بكوبايه لبن ساقعه من التلاجة، ما يكونش اللبن بتاعنا سخن، يكون عادي كده من التلاجة. انا كل اللي انا عايزاه ان اي سموم، اي زفاره، اي حاجه، مش حطوش توابل ولا احط حاجه خالص، بس هو مجرد ان هو هيفك في قلب اللبن. انا بقى بحاول ان انا يعني لو في حاجه ماسكه ببعضها، هو فكه من التلج وكل حاجه، بس لو في حاجه ماسكه ببعضها انا بفكها زي ما انتم شايفين كده، وهبدا ان انا اركنها على جنب. الخطوه اللي بعد كده بقى هي التتبيله. طبعا انا طلعتها من اللبن زي ما انتم شايفين كده، وحطيتها برده في مصفى تاني لحد ما تصفي بقى كل الزيادات اللي فيها. معايا ملح، معايا كركم، معايا كزبره ناشفه، معايا بابريكا، معايا فلفل اسود وكمون. دول اهم حاجه عندي. هتقولي الكزبره الناشفه هي اكتر توابل انا حطاها، ان الكزبره هي اساس الكبده يا جماعه. معايا كده ليمونه معصوره، ومعايا بصلايه واخده ميتها بس. دي ميه بصل يا جماعه، انا باخدش البصله كامله، انا باخد ميه بصل. وزي ما انتم شايفين كده الليمون، واحط كمان عليهم خل. يبقى معايا الليمون ومعايا البصل ومعايا كمان الخل. كل الحاجات دي بتدي طعم وريحه رهيبه للكبده. تقولي بقى شرقاوي ولا تقولي اي حد تاني. دي الهريسه اللي انا كنت عاملاها معاكم قبل كده، هي دي الهريسه. انا بص لونها عامل ازاي وشكلها. انا هبدا بقى اقلبها كده، وهبدا بقى احط بقى معلقه توم مهروسه زي ما انتم شايفين كده. طبعا دي مفروق يعني مهروسه طازه. وهنزل بكل التوابل بتاعتي اللي انا قلت لكم عليها دي، هنزل عليها كده. وهبدا بقى نقلب كل ده كده على بعضه اهو. بس التوم يكون كتير شويه لان هي برضو بتحب التوم. التوم والكزبره من اهم التوابل اللي بتحطيها. طبعا والليمون والخل وميه البصل برضو مهمين جدا. اوعي تحطي البصله بلحمها، ميه بصل بس. هبدا بقى ان انا انزل الكبده بتاعتي، شوف مصفيه وزي الفل ما فيهاش اي حاجه. هبدا بقى من تحت لفوق كده، مش تقليب انك انت تهريها او تهربديها. بص انا بقى الطبق يعني بقلب من الطبق من تحت، يعني المعلقه بتخبط في الطبق مش في الكبده نفسها. هبدا بقى انا اقلبها بس كده مجرد انها تخش فيها التتبيله. وبرده هركنها على جنب. هسيبها قد ايه؟ زي ما تحبي بقى. هتسيبيها ساعه، تسيبيها نص ساعه، تسيبيها ساعتين، بس كل ما طولتي كل ما بقت احسن. طبعا ما ينفعش من غير الطحينه، وعملنا الطحينه دي مع بعض قبل كده في فيديو ليها لوحدها. انا هجيب عيش فينو عدد ما انت عايزه، 2 3 5 زي ما تحبي. طبعا الطحينه حلوه جدا مع الكبده، وبصراحه بتدي طعم خرافه. هنعملها مع بعض. دي سلطه الطحينه الكدابه. هنعملها مع بعض وهتشوفيها دلوقتي، حاجه كده خيال. معاكي كوبايه ميه مغليه. معانا كوبايه الميه دي اهم حاجه. بص زي ما بحط كده انها تنزل على العيش كله، ما تكونش فيه حاجه مش طايلها الميه. وهبدا بقى ان انا اعمل بالمعلقه كده بحيث ان انا كله يطولوا الميه بتاعتي اهو. وهبدا بس اركنها يعني عقبال بس بجيب الخلاط واجيب حاجتي، يعني مش عايزاها تبرد ومش عايزاها تفضل سخنه. هنزل بقى العيش زي ما انتم شايفين كده، هو شارب ميته وزي ما انتم شايفين لسه بيدخن. انا مش عايزاه بارد خالص، بس عايزاه يكون يعني 5 دقايق كده. اسيبه بس يهدى شويه من الميه اللي بتغلي. وهبدا بقى ان انا اجيب هنا عصره ليمونه. اهم حاجه في الموضوع ده عصره الليمونه. وبرده هحط خل. طبعا احنا كلنا عارفين ان الطحينه بنحط لها ده وبنحط لها ده. وهحط حبه الخل برده بتوعنا العادي خالص اهو. وهبدا بقى احط فصين الثوم واحط التوابل بتاعتي. التوابل بتاعتي بتكون عباره عن ايه؟ التوابل بتبقى ملح، شطه، كمون، بس. هو ده البهارات اللي انا بحطها. كتري بقى في الكمون وحبه شطه صغيرين. لو حد بيحبها حرقه زودي براحتك، بس انا بحط حبه صغيرين جدا.
هبدا بقى ان انا اضرب كده الخلاط بتاعي زي ما انتم شايفين اهو. وبصوا التوم اهم حاجه برضو التوم، ما تكتريش عن كده وما تقليش عن كده، انا عشان عامله كميه من العيش كتيره فانا حاطه دول. لو هتعملي اقل هو فص واحد بس. زي ما انت شايفه كده، بص كانها طحينه، يعني انت شايفاها بتتضرب كده كانها طحينه. عايزه اقول لك والله ما محتاجه ان انا احط لها طحينه اصلا، مش محتاجه، طعمها حكايه. هبدا بقى انا اوريتك دلوقتي الزيت، انا عندي حبه صغيرين كده في الازازه بس الزيت نضيف ما يكونش زيت تموين. وهبدا انزل عليها سرسوب كده من فوق اهو، اهو زي ما انت شايفه. هبدا وهي شغاله هفضل ان انا ايه، اعمل الخلاط بتاعي واقلب، لان طبعا زي ما شايفين بص اللون تحفه. انا بس حبيت اوريك ان جوه الخلاط لو مش باين لك، انا حبيت اوريك. هي كده بقت زي الفل. هبدا اعمل ايه بقى، معلقه واحده بس طحينه لو عايزه تطعميها، لكن والله ما محتاجه اصلا معلقه الطحينه دي. بس انا برضو هخليني معاكم للاخر، واللي حابب يحطها يحطها، مش حابب يحطها ما تحطهاش. اغلب وقتي انا ما بحطش معلقه الطحينه دي خالص، انا بعملها كده لوحدها. يبقى حطينا الزيت وحطينا الليمون وحطينا الخل وحطينا التوابل وفصين الليمون وحبه زيت صغيرين. بصوا بقى القوام عامل ازاي. حابه تقليها زي ما انا عاملاها كده ماشي، حابه تخففيها عن كده حطي لها برده شويه ميه دافيين خفاف كده وتخفيها زي ما انت عايزه. وادي كده الطحينه بتاعتي، نركنها بقى على جنب. ادي كمان الطحينه وخلصناها خلاص كده ما شاء الله. ادي الشكل وادي القوام، هوريكي بقى قوامها دلوقتي قدام الكاميرا قد ايه هي ناعمه وقد ايه لونها. ما تقوليش ابدا ده فينو خالص، دي طحينه والله زي بتاعه المحلات الكباب ومحلات الكبده، واي محلات بتعمل معاكي الطحينه دي ما تحطلكيش طحينه خالص، هي دي الطحينه اللي بيحطها لك في محلات. معايا بقى نص كوبايه من النشا، ومعايا كوبايه من الدقيق، وكوبايتين من الرده. كوبايتين من الرده، كوبايه من الدقيق، نص كوبايه من النشا. طب هتقولي لي كل ده ليه يا صابرين؟ اقول لك ما ينفعش احط الرده لوحدها، وما ينفعش احط دقيق من غير ما احط النشا. الدقيق حلو بيخلي الكفر حلو ومتماسك، اما النشا بيخليها مقرمشه. اما بقى الطعم كله هيبقى جاي منين؟ الطعم كله هيبقى جاي عندي من الرده. زي ما انتم شايفين كده اهو. انا بحاول بس افركها بحيث ان انا الدقيق مع النشا مع الرده كله يختلط بقلبه. وهبدا بقى اجيب الكبده بتاعتي زي ما انتم شايفين كده اهو، وارص الكبده واحده واحده، واحاول ان انا اتبلها واضغط عليها بايدي اهو. وهبدا اضغط، لا الكفر بتاعي بيقع ولا لونها بيتغير من اول واحده لاخر واحده. وهتشوفي معايا في النهايه مفيش واحده لونها غمق. الزيت بتاعي ما اتحرقش. اهم حاجه وانتي بتحطيها تكوني منفضاها من الدقيق الزياده اللي احنا هنحطه. مش هتحطيها بدقيقها بحالها كده تقومي حطاها في الزيت، الزيت هيتحرق منك. وطول ما انت واقفه اول ما بتشم عند الناحيه بتقومي قلبها على الناحيه التانية على طول. الكبده ما بتاخدش وقت في التسويه. طبعا اللبن والخل والبصل والحاجات اللي حطيناها دي كلها بتخلي الكبده بتاعتك جوسي خالص وطعمها حكايه، مقرمشه من بره والكفر بتاعها ما بيقعش، وفي نفس الوقت مستويه وطريه. اهم حاجه تكون طريه، ما تاكليش الكبده تكون مقرمشه كده وناشفه، ما يبقاش ليها طعم. كده انت عامله الكبده على المظبوط. اعزمي عليها اي حد، ولو حد فكر انك انت عاملاها في البيت بحق كل الناس هتفكر انك انت جايبه الكبده دي من بره. ويا سلام بقى لو معاها بقى التحابيش بتاعتها انتوا عارفينها طبعا. بصوا اللون بتاعها عامل ازاي من اول قطعه قدامكم اهو، من اول قطعه لاخر قطعه. وادي قدامكم الكبده لا غيرت اللون ولا الكفر بتاعها وقع. وما تنسينيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب عشان يوصلك مني كل جديد. ودي حاجه مش هتبطلوها واكيد هتعملوها على العيد جاي، وهنعمل مع بعض كل حاجه العيد باذن الله. خلوا الفكره دي عندكم ما تنسوهاش. بكيلو كبده ممكن تعملي وليمه من الغدوه، تبقى غدوه حلوه جدا. ومعاك الطحينه، حاولي بقى تعملي جنبها سلطه خضراء براحتك اللي يعجبك. زي ما احنا شايفين كده خلاص. ادي الطحينه بتاعتي وادي الكبده. ليمون بقى قطعي لهم كده في نصين ليمون 3 كده انصاص وحطيها جنبها. اللي يحط الطحينه والليمون على الكبده وياكل وبالف هنا وشفا. وما تنسونيش في اللايك والشير وتعليقاتكم لو نفسكم في حاجه وعايزين نعملها لكم. والسلام عليكم ورحمه الله.